خواتي المغاربه السلام عليكم، مرحبا بكم في درس اخر من دروس ديال لي زالغوريثم. دونك اليوم ان شاء الله بحال هكا نحاولوا نركزوا على لي طابلو، نقول لكم واحد الشرح بسيط وكنديروا نقراو وكنديروا نافيشيو، حيت لي طابلو مهم تيستعملوا بزاف في بزاف ديال لي تريتمون كنديروهم. مثلا كنحتاجوا نصاوبوا لي طابلو في لي ميموار، اولا من بعد فاش تحيدوا لي طابلو ندخلوا لا باز دو دوني تنوليو نخدموا بحال هكا تقول تنحتاجوا اننا نديروا دي تري ايتترا. دونك فوالا، دونك اليوم ان شاء الله غادي نعاودوا بحال هكا نركزوا على نوسيون ديال لي طابلو. قلنا لي طابلو سي سون دي سباس ريزيرفي في لا ميموار بحال هكا، وقلنا تنديروا فيهم دي دوني. مثلا الا بغينا نحددوا ان طابلو كنديروا اش من تيب، لو تيب دي دوني، كنقولوا اش من تيب دي دوني، كنديكلاري لو تيب ديال لو طابلو، اش من دوني غنستوكي فيه. واش غنستوكي فيه لي زينت اولا نقولوا لي زونتيي حيت شفنا هادشي في الاخر، اولا لي غيير، اولا يمكن نستوكي فيه دو تكست. فو فوايي دونك قبل ما نديكلاري ان طابلو كنعرف بانني اش من تيب غنستوكي فيه، يا اما غنستوكي فيه دو تكست اولا دو غيال، يعني العدد اللي غيال يعني اللي فيهم باغ اكزومبل الكبار فيهم فاصل اتسيتيرا، اولا لي زونتي يعني محددين في واحد العدد راه حسبنا درناهم في لي سي، قلنا تيبداو من واحد لابلاج لواحد لابلاج، يعني محدودين بواحد الانترفال واحد الانترفال. يعني باغ اكزومبل فاش غتقولوا اونتي غيال كنهضروا على عدد دي زانترفال، غي اونتي صغار وغيال كبار، يعني زانترفال كبير بزاف وفيه الفاصله. فوالا لو تكست خلاص، لو تكست راه باين، اما كنستوكيو ا بي سي تي يعني حرف واحد، اولا نستوكيو شين كامله، يعني شين يعني عدد كبير من الحروف. فوالا دونك تنديكلاريو هاد لو طابلو تيب ديالو، ياك راه درنا كيف كنديرو نديكلاريو داكشي كتبناه، وقلنا بان كل كاز هنايا ما تمانيبيلوش هاد لاكاز هادي، هاد لو دوني كنمانيبيليو واحد الحاجه سميتها لي زانديس. ما معنى لي زانديس؟ يعني العنوان. باغ اكزومبل العنوان اي ديال هاد البلاصه اللي هي رقم 0، دونك هاد اي هذا عنده واحد العنوان في لاكاز ميموار، مثلا 1 0 1 0 كونسا مثلا. دابا هذا هو العنوان ديالو، اي ايكالا عاوتاني عندها واحد العنوان مثلا 1 0 1. فوالا يعني كل انديس عنده العنوان ديالو، هو اللي كنمانيبيليو تنقول ليه فوالا هاد الانديس هذا اللي كيكوريسبوندي لواحد لا فالور لوح فيه هاد لا فالور، هاد الانديس لوح فيه هاد لا فالور هادي. فوالا وهو دوك لي زانديس تيبوانتيو مع تيبوانتيو تيشيرو هذيك لاكاز اللي فيها لي دوني. فوالا دونك عندنا باغ اكزومبل هنا ديكلاريت 1 2 3 4 5 6 7، عندي 7 ديال لي كاز، يعني غنبداو من 0 كما قلنا ان تساوي 0 حتى الان موانزه، حيت غنبداو دائما من الصفر. هذه دائما نقولوا القاعده حيت كاينه في السي والجافا وسي شارب، كل ميطابلو تيبداو من 0. فوالا دونك هنايا 0 1 est égal à 2, est égal à 3, est égal à 5, est égal à 6, est égal à 7. يعني كنبداو الانترفال ملي كيبداو من الزيرو حتى لاش؟ حتى الان موانزه. وشنو هي ان موانزه هنايا؟ الا كان عندنا 7 هي 6. فوالا هذا هو الانترفال، حيت اهم حاجه ما خصني نكون عارف الانترفال باش ما نخرجش عليه. اون فوا تنخرج عليه جو جينير اون اكسبسيون. فاش تندخل لي لونغاج دو ديفلوبمون كنخرج على الطابلو ديالي تيكون عندي مشكل في باغ اكزومبل في لاكزيكسيون ديال البروغرام، تيوقع عندي بروبليم دونك فوالا راك خرجتي على هذا الطابلو اصلا لي بوند راه فيهم 6 tu veux insérer 8 alors que ما يمكنش. هاد القضيه يمكن لك ديرها، يمكن نديروها في دوك لي بحال واحد سولني قال لي ديرنا لي طابلو ديناميك. هاد القضيه ديال طابلو ديناميك ممكن، كاين دوك لي طابلو ديناميك بمعنى يعني بحال كتقول كاين واحد ليكزومبل مثلا بحال لي فيكتور مثلا في دي لونغاج. شنو هما واخا زربنا شي شويه لي فيكتور بحال كتقول سو سون دي طابلو بحال ان تيب دو طابلو، ولكن كي سانكريمون يعني كيتزاد. اون فوا كتلوح ليه فواحد لا دوني راسو تيكريي واحد لاكاز واحده اخرى بوحدو. اون فوا كتلوح ليه دوني تيتوتو انكريمونطا بوحدو تيتزاد. الوغ كو هنايا هاد لي طابلو ستاتيك لا، الا زدتي واحد فتي لي بورن ديالو تيقول لك لا تيجينيري ايرور. دونك فوالا هي لا ديفيرونس، بغيت نشرح لكم بزاف لا ديفيرونس اونتر طابلو ستاتيك و طابلو ديناميك. فوالا دونك هادي هي المراجعه. بقى لنا جوج د الحوايج، كي تندير نقرا وكي تندير نافيشي في الزربه.